السلام عليكم البنات، ان شاء الله يلقاكم الفيديو ديال اليوم بصحه جيده ان شاء الله يا ربي وانتم كاع العائله. اليوم البنات بغيت نوجد واحد بانكيك اللي وليداتي ديما تيقولوا لي ماما بانكيك توجور، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهش معكم. كاين بزاف ديال البانكيك كيديروه مي كل واحد بطريقته. انا البنات حبيت نوجدو اليوم، هاني درتو وان شاء الله يتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم الطريقه ديالي. يلا البنات شوت ديروا معاها كوفيتير كما حبيتوا توجدوا، ديروا معاه كلشي يعني دهنوه بالشيكولا كما حبيتوا تعطيو لوليداتكم، يعني فليغوتي في الصباح وعلاش لا الصباح يفطروا به فليغوتي كما يخرجوا من ليكول ولا تيجي غزال. وعلى البنات يعني غزال كيجي رطب وبنين، يعني ان شاء الله تجربوه. وعلى البنات كيجي هكا غزال، ديري معاه الشيكولا فوالا تديروا عليه الشوكولا ولا ديروا معاه كوفيتير كما حبيتوا. العسل تعطيه لوليداتكم يعني كيجي غزال. وعلى البنات يجي هكا يجي رطب وبنين. الى عجبكم الفيديو تبارطاجوه مع الاحباب والاصدقاء. وغادي ندوزو عند المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو جوج بيضات لدرجه الحراره ديال المطبخ، درجه حراره المطبخ، 2 œufs, ساشيه ديال الخميره د الحلويات 11 غرام، un sachet de levure chimique 11 grammes, فوالا عندي ساشيه ديال السكر فاني، du sucre vanillé, عندي هنا 2 معالق كبار تاع السكر حسب الذوق، يعني حسب الذوق. du sucre en fonction du goût pour les enfants ou pour les adultes, تكوير يسي هنايا 5 معالق كبار ديال الزيت المائده، 5 grandes cuillères d'huile de tournesol, الحليب كاس العنبه الحليب، un verre de lait, فوالا قبصه الملح، une pincée de sel, 200 غرام ديال الفرينه، 200 grammes de farine, فوالا على بركه الله. غادي نخلطوا السكر، on va mélanger les œufs avec le sucre, فوالا الزيت، on rajoute l'huile شويه الملح et un peu de sel. فوالا سكر فاني، Le sucre vanillé, فوالا ونخلطوا العناصر et on mélange. يطيب لينا في خطره وحده، يعني في الساعه ما كياخذ لناش الوقت، ما نخليوش يخمر وما نخليوش يعني في الساعه كنطيبوه. البانكيك ديالنا تنوجدوه في الصباح فليغوتي وقتاش ما بغينا الوليدات ديالنا، وكان حتى ملي كيجيو عندنا في الضيف كنحطوا لهم فليغوتي تيجي مزيان. فوالا تنزيدوا الحليب بارد، يعني ما يكونش بارد بزاف ما يكونش على درجه الحراره ديال المطبخ. On rajoute le lait فوالا tiède ou un peu froid, voilà. فوالا Ensuite, on met de la farine. لا فارين، دابا نديرو الفرينه ديالنا فوالا شويه بشويه Petit à petit. فوالا. تقدروا ديروا بالضراب الكهربائي كما نقولوا، ولا ديروا بهكا الضراب يدوي تيجي ساهل. Si vous avez le fouet électrique, vous pouvez le faire. فوالا فوالا هكا. دابا كنزيدو الخميره ديالنا الحلويات، Ensuite, on met la levure chimique. فوالا
كيجي لنا هكا. تيجي خفيف ورطب، تيجي زوين. فوالا نديرو هكا وكندوزو درك نتوما نطيبوه. On va passer à la cuisson. دابا على بركة الله غادي ندوزو للطياب. حنا شعلنا البوطه ديالنا يعني ماشي مجهده شويه باش ما يتحرقش لينا. On a chauffé. ولا البنات انا زدت فيها شويه تاع الحليب، زعما الا بغيتو تزيدو يجيكم قاصح بحال العجينه دارت شويه ماشي بحال ثقيله، زيدوا فيها شويه د الحليب. On a rajouté un peu de lait en fonction si le mélange est un peu trop lourd. Voilà. فوالا عندي ولدي يهضر شويه الفرنساويه باش لي فرونسي يفهموا شويه. فوالا بسم الله على بركه الله. ولا دابا نشوفوا هكا كيخرج البواقات هكذا، خصنا نقلبوه على الوجه الاخر. Quand on voit que ça commence, qu'il y a des bulles qui montent, فوالا quand on voit qu'il y a beaucoup de bulles, on peut le tourner, le retourner. فوالا بسم الله تيجي هكذا يعني غزاله البنات. فوالا وتيوجد في الحين ما نخليوش يخمر، ما نخليوش يعني 10 دقائق راه واجد. Voilà. Il faut faire le mouvement vite et bien pour pas que le pancake soit déformé. فوالا تيجي غزال. واخا يسق لينا شويه هكا معليش بسبب المقله. Et voilà notre premier pancake qui est déjà fini. Là, il commence à avoir des bulles, donc on va le retourner. Voilà. فوالا كنشكركم بزاف البنات على التعليقات ديالكم والتشجيعات ديالكم، كنشكركم بزاف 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 بزاف. يعني ما ننساش الخير ديالكم البنات، بارك الله فيكم. Il faut pas le laisser coller trop, sinon après il va être cramé. Ce sera pas bon à manger. تيجي غزال البنات. واخا دير لكم هكا معليش سي با غاف، يعني تحيد منها شويه سي با غاف. يعني كما قلت لكم توجدوا هكا في لي كوتي الوليدات تيبغيو بزاف الوليدات هكا كيديروا معاه كلشي، الشيكولا ولا ديروا معاه كوفيتير ولا العسل ولا كيجي غزال.
غاديه وتنطيبوه هكذا حتى نكملوا كاع العجينه ديالنا. Voilà. Là, on voit que ça gonfle un peu. فوالا البنات غاديين حتى نكملوا. ولا البنات احنا كملنا تقريبا العجينه ديالنا حنا التاليه. Il nous reste un dernier pancake à cuire. يعني في الساعه كيوجد البنات صدقوني، يعني ما نخليوش يخمر، ما نخليوش في الساعه كيوجد مي با دي مينوت وتيجي غزال. يعني نقول لكمش تجربوه غادي تقولوا يعني سبحان الله. C'est une recette très rapide. تري فاسيل، يعني ما فيهاش بزاف تحاري فيها كيفاش وشنو ندير فيها، يعني سهله وكلشي المقادير اللي عندنا كاع داكشي كاين موجود متوفر عندنا في الكوزينه ما شاء الله. Voilà. ما نخليوش يطيب بزاف، يعني كنخليوه واحد مي با واحد شويه باش ما تحرقش لينا، حيت في الساعه كيتحرق واخا البنات. فوالا فوالا في الساعه كيطيب، هو في الساعه ما يحتاجش الوقت بزاف في الطياب، يعني في الساعه غير تحطيه هو في الساعه كيشد روحو في الساعه كيطيب. فوالا هذه التاليه. فوالا نسرحوها هكذا. فوالا ديرني غادي تجي كبيره. فوالا Une grande. فوالا كنشوفو هكا كيبوق شويه تيخرج داك البواقات ابخي نقلبوه على الجهه الاخرى. فوالا هكا تيكون قابض روحو وديجا كيكون محمر من الجهه. فوالا هكا. La cuisson est un peu difficile au moment où il faut retourner le pancake sur le côté où ce n'est pas encore cuit. Parce qu'après, vous pouvez le retourner trop vite ou trop lentement et il sera tout déformé. Voilà. Donc avant, entraînez-vous sur quelque chose d'autre فوالا pour البنات faire. مي بحال المقله الا كانت عندكم عاد المقله ما كتلصقش كتجي ساهله كثر كثر تيجي بها غزال عاد كثر. انا عندي شويه المقله عيانه. فوالا شتي البنات هذه خليتها شويه دات كي كيجي كتخليها مي با مينوت هكا ما كاملش نص مينوت كيبقى كيتحرك في الساعه. Elle est un Voilà, peu le noircie. ولا البنات احنا صافي كملنا البانكيك ديالنا. On a fini la cuisson. نتمنى يا ربي ان شاء الله يعجبكم وتجربوه الا يعجبكم وغادي تخليو لي التعليقات ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك لابوني الا كنتو عاد جداد ضربوني باش توصلوا كاع بالفيديوهات اللي كندير وان شاء الله يعجبكم. يلا البنات على بروchaine فيديو ان شاء الله. Abonnez-vous, mettez un commentaire et likez la vidéo, s'il vous plaît. En plus de ça, vous pourrez voir les autres vidéos sur notre chaîne YouTube.